شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. هل زلت بك القدم يوما يا عبد الله؟ هل وقعت في معصية؟ هل قصرت في جنب الله؟ كلنا ذاك الرجل، كلنا ذلك المقصر. فكيف النجاة وكيف المخرج؟ المخرج هو أن تتوب إلى الله سبحانه وتعالى، فإن الله يحب من عبده أن إذا زلت بالعبد القدم أن يتوب من قريب، أن يحدث بعد الذنب توبة، فإنه كما قال صلى الله عليه وسلم: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. إننا بنو آدم لا ينفك الواحد منا عن أن تزل به قدم فيقع في معصية أو يقع في تقصير، فتب إلى الله واعلم أن الله يحب التوابين، واعلم أن باب التوبة مفتوح، واعلم أن الله يفرح بتوبة عبده فرحا شديدا، كما أخبر بذلك صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه: لله أشد فرحا بتوبة عبده من رجل كان على راحلته وعليها طعامه وشرابه، ثم ندت به هذه الراحلة وشردت حتى أيس منها، وبينه وكذلك ينتظر الموت أو ينتظر خلاصا، إذ براحلته واقفة عند رأسه، فأخذ بخطام راحلته فرحا مستبشرا، ثم قال: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. أخطأ من شدة الفرح، ففرح ربك بتوبتك يا عبد الله أشد فرحا من هذا براحلته. تب إلى الله وأر الله من نفسك خيرا يا من عصى ثم اعتدى ثم اعترف. أبشر بقول الله في آياته: إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، يغفر الله لك ذنوبك ويبدل الله كما أخبر بذلك أولئك الذين يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم. أسأل الله أن يتوب علينا وعليكم، والحمد لله رب العالمين.